برك للنهائي، ماتش تاع النهائي. contre تونس. اها. ان شاء الله ديربي، ان شاء الله يفوت بخير ان شاء الله. نفرحوا الشعب. نجم الساحلي حيشوفك في المقابله. bien sûr، بصح دروك راني نمثل drapeau algérien. اها. وان شاء الله نمد كاع اللي عندي. ان شاء الله. إن شاء الله. شكرا.